السلام عليكم خواتاتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. عاودت وليت لكم فيديو جديده. هاد la vidéo فيها مشروع جديد وفيها فكرة جديده، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تستفادوا منها. اخواتاتي، لهاد المشروع واش يلزم لكم؟ يلزم لكم هذا العقاش كما راكم تشوفوا numéro 6. هذا عقاش ماشي جوهر خواتاتي، هاذيك la marque ديالو تاع الصين. هاذيك شوفوا كيفاش داير. هذا العقاش ما يتقشرش، هذا تلقاوه 50,000. يعني باش تبداي المشروع ديالك راني نمد لكم اسعار كامل باش تعرفوا يعني كيفاش تبداو المشروع ديالكم، ماشي تروحوا direct تشرو بلا ما كومش عارفين شحال راح تخرجوا في هذا المشروع. اول حاجة هذاك العقاش قلنا 50,000، paquet ديالو 50,000. راح يخرج لك شحال من موديل من هذا الموديل اللي نخدمو؟ يخرج لك ثلاثة حتى ل4 des modèles، وعلى حسب العقاش اللي حتستخدميه. ثاني راح تحتاجوا هذا الموديل، الحساكات هذوما يجوا هكا 6 مع les broches ديالهم. هاي ليك la marque XD. كيما هادو تلقاوه من 60 حتى ل65، كاين اللي بهم 50، يعني على حسب la qualité وعلى حسب العرض ديالهم. شوفوا هادو ما راهم خشان، نفتح لكم تشوفوا. شوفوا شحال خشان هذا الموديل، شوفوا خشين. وهنا يجي bombé. خواتاتي هاني نمد لكم كامل التفاصيل باش اللي ما تعرفش تولي تعرف. كاين اللي يعرفوا وكاين اللي ما يعرفوش. انا دوك راني نمد المعلومة اللي ما يعرفش، و ça dépend المعلومة تتبدل، الاسعار تتبدل. دوكا هذا الموديل كي تخدميه قبل 3 سنين ماشي كيما تخدميه دوكا. راني نمد لكم الاسعار تاع دوكا. هاي لك هذا من 55,000 كما قلت لكم حتى 65,000 تلقاوه. عندكم هذه الحساكه المسكيه، شوفوا شحال شابه ما شاء الله، في الواقع اجمل. شوفوا من اللور، هاي لك شوف. هادو ما تلقاوهم كيف كيف، تلقاوهم تاع 40,000 صغار كامل، يعني ما ننصحكمش بزاف بيهم. اذا بديتي المشروع ديالك يعني صغير تقدري تبداي بيهم، ماشي شابين لهذيك الدرجة، شابين mais بصح هادو يعمروا بزاف العين. كيف كيف هادو تلقاوهم من 40,000 حتى 60,000. هاي لك يعني اقل حاجة هادي وهادي، اقل حاجة 120، اقل حاجة 120 ياك. اذا حسبنا هادي 60 وهادي 60 120، اذا حسبنا هادي 40 وهادي 60 تعطينا 100,000. يعني اقل حاجة 100,000 واكثر حاجة 60، 120 باش تبداي المشروع تاع هذا المشروع. بالنسبة للعقاش قلنا 50,000، تقدري تلقايه 40,000. عندكم اكيد عندكم هذا ال fil de pêche numéro 0.4 مليمتر، وعندكم هادو زوج les pinces، وعندكم هذا باش ندخلو في الحساكات. هذا السلك خشين لويتو كما راكم تشوفوا وخدم به. اذا عندكم البره رقيقه تكون هنا رقيقه تقدروا تخدموا بها. انا ما كانتش عندي هذيك البره اللي رقيقه هنايا، يعني على بها راني نخدم بهذا السلك. نبداو على بركة الله. ال fil de pêche ولا خيط الصناره راني لويتو على 4 وحا نقطع هنايا. هاي ليك شوفوا يكون طويل باش خواتاتي ما تعاودوش تبداو الخدمة ديالكم من الاول. اذا قصرتوه لازم ديروه شوية طويل زيادة، ولا كيخدموا واحد وحسبوه بالمتره. وخدموا. انا نخدم عيني ميزاني. هاي ليك نجيو لهنا، هاي ليك المكان الاول قاعدك، هاي ليك على زوج. هنا نعاودو نحوسو على la partie deuxième. نحكمو هذا البروش كما راكم تشوفوا، نحكمو زوج خيوط ندخلوهم لهنا. هكذا، ونعاودو نخرجو ونحبطو حتى للوسط. هاي ليك خواتاتي، شوفوا اني درتو في الوسط كما راكم تشوفوا، وهاوليك النهاية تاعو، هاي ليك النهاية تاعو انا دخلتو هكا في الوسط هكذا. ما تقطعوش الخيط، شفتوا كيفاش ما قطعناش الخيط باش تكون الخدمة finie. على هذيك قلت لكم خواتاتي تبعوني اللي راهي حتبدا المشروع ديالها جديد. هذا المشروع يمشي لكم بزاف في الصيف، ما تستهزاوش به، يبان لكم حاجة خفيفة وحاجه هكذا، mais بصح فيه الربح. ما نكذبوش على بعضنا، ما كاش حاجة ما فيهاش الربح. و surtout هاد المشاريع تاع les accessoires ينشطونا بزاف في الصيف. اذا واش انا خاسرين؟ نقول لك بداية، هاي ليك النهاية تاعو. نروحوا للنهاية ونديروا عقاشه وحده. هاي ليك هاني دخلت عقاشه هنا، نعاود نحبطها كامل تحتها. هاي ليك باش نوريكم بالتفصيل كما راكم تشوفوا، هكذا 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 حتى نحبطوها كامل. شوفوا شحال طويل الخيط درتو بزاف طويل، معليش. هاي ليك باش الخدمة ديالكم تجي finie، وباش هادو الخيوط ديالكم 3 4 يتلموا. دوك انا كي نعلق هكا سخاب كون نخليهم بلا هديه يجوا هكا مفتوحين، ما يجيش شباب. mais بصح كي ديروا لهم هاد العقاشه، ها شوفوا يتغلق كامل. وهاي ليك كيما راكم تشوفوا، قلت لكم دائما الخدمة ديالكم تكون finie، ما يكونش فيه العقدات. هاي ليك شوفوا، ما تخافوش، ما يتقطع ما يصرالو حتى حاجة، بالعكس يجي بزاف صحيح هكذا. دوك انا واش ندير، نبدا بالخيط نعمر العقاش. كما راكم تشوفوا هنا خواتاتي، هاني عمرت هنا في كل خيط 15. من بعد حكمت النهاية تاع الخيوط في 4، وراح نديرهم في هذا السلك اللي قلت لكم عليه، ولا في الدبره اللي تكون عندكم. هاي ليك هنا هكا. من بعد حنديروهم في حساكه كيما هادية، نسكموا البره تاعنا بالسلك، من بعد ندخلو هاي ليك خرجوه منا. اذا ما خرجلكمش تستعينوا بال pince. هاي ليك ونحبطوها لتحت. شوفوا خواتاتي هنايا بعد ما حبطت هذيك الحسكه، شوفوا هاي ليك النتيجة تاع اول جزء كما راكم تشوفوا هنا. شفتوا هنا الخدمة ديالنا كيفاش راهي مفينيه. هاي ليك درت هنا 4 خيوط، تقدروا ديروا 5 كما حبيتوا نتوما، كما اذا حبيتوها 3 يعني كما تحبوا، و15 حبه في كل خيط هنا باش ما يجيكمش طويل بزاف وما يجيكمش قصير، بصح على حساب ثاني les commandes اللي ديروهم. زعما تقول لكم وحده حباتو طويل، تقدروا ديروا حتى 17 حبه تاع الجوهر ولا تاع العقاش. هاي لك شفتوا كيفاش. دوك انا نكمل الخدمة ديالي كامل باش ما نطولش عليكم la vidéo، نكملها كامل كي نلحق la partie مهمة واحدة اخرى راح ونوري لكم. شوفوا خواتاتي هنايا رانا لحقنا la partie. Deuxième، كما راكم تشوفوا هنايا، بعد ما درنا ثلاثة حسكات نعاودو نديرو هنا زوج عقاشات باش نديرو المسكيه ديالنا. هاي ليك انا درت زوج عقاشات كما راكم تشوفوا. من بعد ندير هذيك المسكيه ديالي، ما نديرهاش على الخيط. كاين بزاف يحطوها على الخيط تاع هذا تاع الصناره، ما تجيش شابه، ما تجيش fini. انا قلت لكم يا اخي خواتاتي نمد لكم الحاجة اللي تكون شابه، ماشي كيما رانا نشوفوهم في ال marché. هاي ليك درت زوج عقاشات باش تجي هذه فوقهم. وكاين اللي يديروا ربعة عقاشات، non، هذاك ما يجيش شباب بزاف، ديروا غير زوج. هاي لك شوفوا كيفاش تجي. هاي لك تجي هنا، تجي فوق هذوك زوج عقاشات، شفتوا؟ ما تجيش فوق الخيط direct. ما ديروش ربعة عقاشات يجي هنايا كاع هكايا، ما يجيش شباب. ديروا غير زوج عقاشات. انا دوك نكمل كامل الخدمة ديالي ونعاود نولي ليكم، يعني ما بقاش خدمة كبيرة، نكمل ونعاود نولي. شوفوا خواتاتي هنا راني كملت كامل ال côté كما راكم تشوفوا. هاي ليك النتيجة كما راكم تشوفوا. هاي ليك لحقت la partie، هاي ليك الاخرى كما راكم تشوفوا. انا درت عقاشه باش راح نغلق. دوك نوري لكم كيفاش نغلق. نحكم هذا الاخر ديالي بروش كما راكم تشوفوا، ندخل ربع خيوط كامل ندخلهم هنا. قبل هذا نعاود نحبط كاع يديك العقاش لتحت باش ما يقعدليش ال vide، لازم كاع ما يقعدش ال vide. ومن بعد كي نعقد عادي العقدة اللي مالفينها هكذا. نحكم الخيط كما راكم تشوفوا، ندورو على يدي، على صبعي عفوا، ومن بعد ندخلوها هكذا هكا. نزير هاي ليك العقدة الاولى، العقدة الثانية، ندخلو في الوسط هكذا. من بعد هادو ربع خيوط كامل نعاود ندخلهم هنا في العقاش. هاي لك نسيي ندخلو كما راكم تشوفوا هنا خواتاتي. هاي لك دخلت هذاك ربع خيوط كامل دخلتهم في هذا العقاش. هذا العقاش جاي كبير، الثقبه ديالو كبيرة، يعني تقدروا تدخلوا. اذا ما حبش يتقبلكم، ما يدخل لكم الخيط، سيو تكبروا شوية الثقبه ب épingle ولا ماشي épingle، هذيك نسيت واش يعيطوا لها. المهم عفسه لي راحت لي بينازا، كما البينازا تقدروا تعاودوا تثقبوا بها العقاش مليح، يعاود يتقبلكم هكا. تزيروا مليح هذاك الخيوط كامل، تخرجوهم، تخدموا ال pince هكذا هاي ليك، ومن بعد تقطعوا بهذه الطريقة. تكون الخدمة ديالكم bien finie، ما يبانش الخيط، ويكون plus على ما يبانش، يكون مزير مليح. هاي ليك شوفوا النتيجة هذه هي، شوفوا كيفاش الخيط هاي ليك ما يبانش كامل. شفتوا هنا انا نوري لكم الخدمة المتقونه حباباتي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا la vidéo. انا كملت الخدمة ديالي، هاي ليك النتيجة اخواتي. هذا المشروع مربح، surtout اذا خدمتي بالجوهر هذا، ماشي جوهر يعني حقيقي، هو عقاش. اذا خدمتيه بالكريستال حيستقام لك اكثر. انت كبداية حتبداي بهاد يعني العقاش، راح يطيح لك كيما نقولوا واحد هكذا، راح يطيح لك تقريبا حيطيح لك واحد 35,000 كلش هكذا، 35,000. انت شحال حتبيعي؟ حتبيعيه يا 190 يا 220، يعني رابحه فيه زيادة فوق 50,000. وان شاء الله ربي يوفقكم كامل حباباتي، وحنتلاقاو في فيديو واحد اخرى اللي وعدتكم بها. اللي تبعين la chaîne على بالهم اما فيديو اللي وعدتهم بها. نقول لكم حباباتي بقاو على خير والسلام.